من عندك ها؟ ما يشتري كفيلك الله يبس بلا عيمي. شلعوا قلبك ها؟ شلع قلبي هاي اخوي. عندي عجل تعبان. هسه هو بدا من الصفر، نوى كسر ترجع للصفر ما يقدر. هاي تقول انا مريضه ساعدوني. شوف البلايا والله العظيم، هاك شوف. ما شاء الله، بس شنو يقولون الحلال كله غالي. شوف ذني شحالاتهم، خلي يعبرون الشباب واشوفكم اياهم. هذا خروف عنده 4 قرون، أول مرة أشوف هذا الشيء والله. 4 قرون. شنو هاي؟ وقفي ولا ايش؟ اوقفي خلي اصور وياك. والله هاي جت يمي عصبية هاي. شوف شلون يفترن بوحدهن. هلا هلا يا بت انا لا تندعمن. والله قفلت على هاي، بس المصيبة بس اجيسة تشرد. هسه تعاي حالاتك. شحليلك هاي بيش تبيعها؟ هاي ب 300. عامل. أوف، 300. هسه اريد هاي بتها، هاي جيب لي. هاي يوبته وهاي 300، عامل اثنين ومالت النت يوبغ الفحل. لا اريد هاي. شو تشرد؟ تعاي. ها؟ لا هاي تعاي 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 يا بعد روحي. ليلك شنو هاي؟ شنو هاي؟ ولك شنو هاي؟ شوف الجمال، شوف الجمال يا بعد روحي. شنو هذا الكيك؟ هلا هاي تقول أنا مريضة ساعدوني ما أشوف. شوف هذا الجمال. صافن وأفكر بيك والدنيا عوجة. والله هذا حاير بزمانه خطية. ايش بيك صافن؟ يرحم اهلك احكي. هذا يقول اوه جايبين من الصبح واني ما ابي حيل وطاقة روحي. والله حتى الدنيا ضايقة بعينه هذا خطية. شباب والله اني ما اعرف هاي النوعيات، اللي يعرف خلي يقول لنا، لان الله وكيلكم كل شي ما افتهم بهاي الصخول مدري الخرفان. طيب هاي استوى صايرة كاتن هالبرد. شنو هاي؟ ولا هاي؟ ليش شو جمالك؟ هاي شحلاتي. يقول لك ليش تحب الحيوانات؟ كورة اثنين والله يرزقني اخذ عمه بلا. شوف البلايا والله العظيم، هاك شوف شوف. بيش ذني؟ ها؟ بيش؟ هذا على 260 ابوه المجال. يعني الواحد على 260 لو اثنيناتهم؟ الواحد على 260. ما شاء الله. ها؟ شو؟ ها هاي بعلوة الزبير عمي. الله يرزقك حجي. هم حلال بلاش البيت. بلاش الله يكرمك بلاش. ها؟ شوف هذا الحجي. تعال شوف شنو غبي. بلاش عمي. ها؟ وينك على عمي كيس مال الطحين ناخذه تدري بيك؟ الله وكيلك ب 27. خاب ما تدري. هاي بيش هاي يا ولد؟ تعال شوفه. 350. شوف. يلا جيب لنا سالفة. جيب لنا سالفة يلا نسولف حجي. والله يا اخويا شو سوى هذا الحلال؟ شوفه هم خسارة هو تعال. ها وعلي العلف غالي. اكيد اخو تسلم. اكيد. الف عافية. الله يعافيك. رحمه الله على والديك. الله يعزك. شوف يا عمه هاي ب 600 هاي. هذا من هذا الفحل شوف. وين؟ بعدني. ماكو شاي. وين الشاي؟ ها؟ ها؟ Hello guys، اموري. شوف الاجحل هذا، شوف شوف، لا مو كبيره وزينه. جاي ناكل بس بدون شاي، انا جوع. عم ب 600، الله يديمك يا رب. شوفها بلاش عم، هاي وين الجنة؟ هاي خليها على قد هاي، شوفها، شوف الشحن. نشرب عصير والله كريم. حتى العصير تعبان. شنو من عندك ها؟ ما يشتري كفيلك الله يبس بلاعيمي. شلع قلبك ها؟ شلع قلبي هاي اخوي. إيه. يروح للغنم، هاي تعبانه، انا بشوف الزين هذا ما يرضاش. احنا قاضينا شاي واكل كل شيء ماكو. لا. شاي وكيك كفيلك الله. تدري هسه حسابنا احنا من الصبح لياي هاي يالبينا طلي واحد كنا بس كيك هاي اخوك. ما استفادينا شو، راح الربح كله. هذا الحج اعطيته، تنور دراع الحج، شوف الحج اعطيته له 240 ما يرضى بفلوسه، الله وكيل يقلب 35. عم شنو نربح؟ ابو شو مدري ليش جايبه 200 انت؟ والله ما جايبه 200 يا مسلم. مو 220. ولا 200 غير خساره. بس خليني اخدمك. لا لا، وهي هاي اكون ذول بيع شراء، انا واحد من عندهم يعني. مثلا يقول كوده. ايه. الكوده خليه يروح، كوده ماخذينها على 300، واحد يروح ب 300. يا بالله وكيلك ما ماخذه كوده. إيه. ما ماخذه كوده. ليش ماخذه؟ بعد شتري يا بردنان علي 5000 ما يرضى يطي الحج. حجي. الله وكيل. 5000. 5000 ما اعطانا الحج، اعطيناها بفلوسه. إيه؟ 240. نعمه والله. هاك شوف ليش قطيتك انا. شوف انفض. انا شطيت 35 هاي. ها؟ هاي يبا عم ذن على 250، اريد اسويها، اريد ابيع، اريد امشي تنزيله. تنزيلات. اعطيتها بذاك 35. يابا يخسر، قلت لك اعطيتك اياها بفلوسه والله. شوف عم ذكوره ذن. والله سعره. شوف حجي. يلا يا اخوي هسه هاي. يابا يخسر، اقول لك اعطيتك اياها بفلوسي. ما يخسر. يابا بلاعيم راح نكفي لك الله، هن هسه 10000 ذن هاي يا اخوان، راد لي علاج ما يطيب. هم مصيبه صدق. اي والله. لك ظاهر 35. لا 35 ما يصير. يلا حاسبنا، يا الله يا الله. يا الله انباعن انباعن. يا الله. هاي بس صورتك انباعن. يا الله يا الله. يلا يا الله. يا 12. اخذ عمي. 12 عمي. ناخذه بلاش طانا. 12. انا اعطيك 10. يا ناخذه روح. تستاهلونه. سالم. فعليا. شو رديتي؟ هاي حاسب علي الحج، هاي العشرة. طلعنا عزيمه بعد الله. الله يرزقك، هسه طلعك انت ويا بعد شو تريد؟ كفيلك الله هيك شوف ركبين الحجي. وين هو؟ لا لا مش اشتبهت. ها شو اشتبهت؟ والله اشتبهت، والله شوف. بسم الله، هاي العشرة. الله يرزقك الف عافيه. والله واديك، هاي 50 100 150، هاي 200، هاي 250، الله يرزقك ان شاء الله. يا ابو شو اسمه؟ اخذه وطلع عدل، وهذا شوفه ناعم بسرعه يستوي. ترف هذا. يلا. يلا. إيه راح. الله يرزقك يا بعد روحي، نشوفك نشوفك. هلا بك. الله يرزقك حجينا. يلا. بعد قلبي. شلون سعرها الحجي؟ هذا مليون. ما شاء الله. شنو هذا نوعيته؟ هذا brown. Brown؟ Brownie. الله يخليه ان شاء الله. ايش قد عمرها؟ عمره تقريبا 6 اشهر. حلو. ليش رايدها؟ 2.5. صاعد؟ ايه كلش. شنو السبب؟ من وراء هاي الحكومة لو؟ لا من علف. ها يقولون العلف صعد الحيوان كله. ذني صغار. والله ما اعرف ايش قد سعرهن ذني. بس يرحم اهلك لا تطقني انت. الاشكال والالوان فد شي. والله صدق اول مرة ادخل السوق، بس صدق تونست. ما شاء الله. وهذا متنحر خطية، يسحبيه ماكو. يقول له يرحم اهلك اتحرك اتحرك، ماكو. ضال. خطية حتى قاعد القاعد. كل شيء تصوره صوره. بس اقول لك كاميرتك نعم. ها؟ نعم. بيها؟ صغيرة. السلام عليكم. الشر النعيات هلبت ياخذون. ها وين هنا؟ بعدين هذا صدق قاعد تصور. والله عنده نعجات جاي يصورها. تفتر وراك هاي. ايش عبالك؟ لا. لا لا صدق. والله. ولا كان صدق تفتر وراه واخر عمل اشوف الطرقاع. جاي تفتر وراك هسه، شوفه وين ما تروح. مصيبة. ها؟ العباه حيرتني. ها؟ حيرتني انت. ليش؟ وعلى من قلت لها كاميرا. ايه؟ مو تمسحها. لا. والله. والله ما امسحها. بيا قناة، شو اسم قناتك؟ ميثاق علي. ميثاق؟ ميثاق علي. انت تنزله. باكر ان شاء الله. نزله بعد شوي حتى. ما لحق هسه صممه والله. هو مو راح وياك. ما ادري. اليوم السوق جهنم، انت جيت للبيت خابر لي؟ 150 ما يصير. عمي تعالي شوف السوق جهنم، ما عاد يكذب عليك. شوفوا هذا الخروف الصغيرون، شوفوا ايش قد cute وحلو. شنو الجمال هذا؟ يرحم اهلك. هذا حكي عندك وين؟ رحمة على والديك توصل رسالة. ايه. ابو عباس من الصيف للشتاء وصلا 9 طلب. اي والله. هسه دين 9 من ورا الحلال والاعلاف. ما شاء الله. 9 قاب نار. زين هذا الشتاء راح ينتهي، يجيك الصيف يصير 20. وعندي عجل تعبان. هسه هو بدا من الصفر، نوى كسر ترجع للصفر ما يقدر. يعني انت ترجع للصفر ماكو ها؟ هسه سولف وياه. ترجع والله ماكو. والله بس يرجع للصفر ما يقدر. كله خساير. شوف انه واحد يرجع للصفر. ماكو ها؟ رحمة على والديك، شوف انه واحد يرجع الا للصفر. فزعه. راحت وقعنا كتابها ومشيت. وهنا يا شباب وصلنا لنهاية الفيديو، وإن شاء الله كان فيديو حلو وبسيط. صراحة أنا ما كانت خطتي أزور هذا المكان، بس رحت لمكان ثاني وغيرت الوجهة كلها. إذا عجبكم الفيديو إن شاء الله راح نسوي فيديو ثاني، يعني سوق جديد، فخليكم الفيديوهات الجاية. أشوفكم بخير.